السلام عليكم. وصفتنا لنهار اليوم هي شطيطحة بالدجاج، تجي هايلة وخفيفة. اذا هذه الوصفة واش راح نحتاج؟ مرسو الدجاج نديروه فيه شوية زبدة وزيت، حبه بصله. بعد ما يتقلى لنا هذاك اللحم مليح نزيدو عليه البصله، نزيدو الفلفل الكحل، الكمون، زنجبيل وشوية كوري والملح وشوية ثوم، ونحركوهم مليح. بعد ما يتقلى هذاك الدجاج مليح والبصله ويتشربونا هذوك les épices كامل، نزيدوا له الماء، كمية من الماء فقط كما راكم تشوفوا هنا، ونغطيو عليه. هنا زدت فلفل احمر، نسيت ما درتوش مع الاول. ومن بعد ما تغلي لنا ويطيب شوية الدجاج نلوحو الحمص. انا عندي حمص طايب هنا، ومن بعد نزيدو له شوية دبشه ونخليه يغلي حتى يطيب الدجاج. من جهة اخرى نقطعوا هذه البطاطا ونحيو الدجاج باش يبرد نفتوه، وهاي la sauce تاعنا تقعد شوية. البطاطا نروحو نقليوها في الزيت، من بعد نكبوها فوق الطبق تاعنا في هذيك la sauce، وها هي الشهية طيبة. الوصفة تجي رائعة، واللي يحب الوصفة بالتفصيل راني دخلوا قناتي تاع اليوتيوب تلقاو الوصفة بالتفصيل.